السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. انا جبت لكم النهارده خلطة يا حبايبي، خلطة بسيطة خالص، لان الفراخ البيضاء اغلبيتهم بيقولوا ان هي بتقعد لما يبقى عندها شهر او 28 يوم او 25 يوم، فالفرخ بيقعد لما مؤاخذة يفتح رجليه كده وما يقدرش يقوم يمشي، فده مش من تقل الفرخة. ده اول حاجة، الفرشة لازم تتغير. اول حاجه النشاره لازم تتغير، وما بتشيل النشاره بتفرشي تحتها جير وتحطي النشاره وترجعي تحطي جير تاني. خلاص يا حبايبي، دي الجير قاتل للسموم وقاتل للبكتيريا وبيطهر المكان نفسه. الخلطه دلوقتي الكساء بتاع الفراخ اللي انا عندي، قشر البيض اهو، والقشر اهو. انا ما برميش اي قشر بيض عندي. قشر البيض عندي انا بحتفظ بيه وبخليه عندي وبعمل بيه خلطه لنقص الكالسيوم عند الفراخ. ده خل معايا، خل اهو يا حبايبي، ده خل. خلاص، انا خدت من الخل ده معلقتين 2 خل، الوصفه بتاعت النهارده. والقشر البيض عندي خليها عندك زي ما يكون، حوشيه ما ترموهوش. وده جير. انا هعمل ايه؟ تعملي ايه يا ام عبده بالخلطه دي؟ هقولك انا هنزل الاول بالخل على قشر البيض. الخل اهو قدام منكم على قشر البيض، ماشي يا حبايبي، معلقتين 3 خل. خلاص، وهحط عليه حبه ميه. انا كده بغسل قشر البيض بالخل. بتغسليه ليه يا ام عبده بقشر الخل؟ او اي واحده هتعمل الخلطه دي بتغسليه ليه؟ لان اصلا بيبقى حامل لاي فيروس او اي حاجه او اي ميكروبات، فالخل بيعقمه من ده كله. انا بعمل حته تعقيم لقشر البيض عشان ما ينقلش اي حاجه لو في الفرخه فيها اي حاجه للفراخ. خلاص يا حبايبي، انا غسلت قشر البيض اهو بالميه والخل كويس. ماشي يا حبايبي، اهم حاجه الخطوه دي، الميه بالخل تغسلي بيها قشر البيض، دي اهم حاجه عندي. حتى لو انت بتسلقي البيض ده طبيعي بتحطي فيه معلقه خل، عشان لو عوزت قشر البيض بعد كده بيبقى نضيف. خلاص كده انا غسلت قشر البيض، شايفين الميكروبات اللي نزلت من قشر البيض اهو. انا عايزه قشر البيض كده، هعمل فيه ايه قشر البيض بقى تاني؟ هطلع بيه على الايه، احمصه على النار. اطلع بيه احمص قشر البيض. هحمص قشر البيض على النار. هتحمصيه ليه يا ام عبده؟ هتعملي بيه ايه؟ هقولك لا، ده انا هحمصه لان هستفيد منه. انا عايزاه الفراخ تستفيد منه، وعايزاه ينشف معايا من الميه المخلي دي، وزياده تاكيد وتعقيم ان النار بتعقم وبتطهر ايه، اي حاجه. خلاص، يبقى انا كده عملت ايه؟ الخطوه الاولى غسلت قشر البيض. شايفين يا حبايبي انا عملت ايه؟ حمصت قشر البيض اهو، حمصته وعقمته بالخل، وعقمته بالولعه اهو. خلاص كده يا حبايبي. الخطوه الثانيه هعمل ايه؟ اهو قدام منكم اهو قشر البيض اهو، حمصته ونشفته وطهرته. هعمل ايه؟ هنزل بيه على الخلاط اهو. شايفين يا حبايبي هعمل فيه ايه؟ هنزل بيه على الخلاط اهو يا حبايبي. شايفين بقى اتهرس معايا ازاي؟ هتطلعي بيه على الخلاط يا ام عبده؟ هقولك ايوه هطلع بيه على الخلاط، عشان انا عايزه الحاجه الطيور بتاعتي والفراخ البيضه بالذات تستفيد منه. انا بعمل الخلطه دي كالسيوم للفراخ اللي بتقولوا عليها بتقعد ما بتقدرش. طلعت انا بالخطوه الثالثه اهو معاكم اهو. بطحن ايه؟ طحنت قشر البيض يا حبايبي اهو. خلاص، طحنت ايه؟ قشر البيض. اللي انا محتاجاه ايه بقى؟ هاخد عندي الخليط ده، قشر البيض ده
هاخد الاول 5 معالق او 6 معالق جير، ده جير مطفي. هاخد 6 معالق جير، ادي 1 2 3 4 5 6. خلاص يا حبايبي، انا كده خدت 6 معالق جير على قشر البيض اللي انا غسلته. اهم حاجه الخطوه دي تغسليه بالخل وتحمصيه وتقومي جايه ضرباه في الخلاط عشان ينضرب معاكي. طبعا الولعه بتطهر معاكي ايه؟ بتطهر معاكي اي ميكروب في اي حاجه، والجير طبعا مطهر. هقلب ده على بعض اهو، شايفين يا حبايبي؟ انا قلبت الخليط كله في قلب بعض اهو. قشر البيض على تعالي يا سيلي، قشر البيض على الجير قدام منكم اهو. وهتعملي ايه بقى؟ كل ما تحطي وجبه اكل للفراخ بحط عليها معلقه من دي، معلقه من دي. طول ما انت بتحطي الاكل للفراخ في الاسبوع 3 مرات، فوتي يوم وحطي يوم، فوتي يوم وحطي يوم. عمر فراخك لا هيجي لها كساح ولا فراخك هيجرى لها اي حاجه. ولو فراخك بتبيض حط لها برضو على الخلطه على العلف او الاكل. الخلطه دي كويسه جدا، بتمنع الفراخ ان هي تاكل البيض، وبتزود معاهم نسبه الكالسيوم، تخلي الفراخ تبيض لك على طول والبيضه تبقى كويسه. اما هو علاجها الاساسي للفراخ البيضه والكساح بتاع الفراخ البيضه. شفتوا يا حبايبي بقى الوصفه بتاعت النهارده؟ بسيطه جدا ومن قلب بيتك، ومش هتغرمي اي حاجه خالص غير قشر البيض اللي انت بتاكليه بتعينيه بس. ادي الموال كله. وعمر فراخك ما يجي لها اي كساح، وهتبقى كويسه لان انت بتديها نسبه الكالسيوم قدام منك اهي. بس هي معلقه على العلف، ترشيها على العلف وتقدمي لهم الاكل. خلاص يا حبايبي، ودي فيديو النهارده اهو معاكم. الخلطه اهي من قلب بيتك وكل حاجتك من قلب بيتك. قناه ام عبد للطيور المنزليه. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل يوم فيديو جديد من قناه ام عبد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.